خالة عيدية. خالة عودية، خالة عودية، خالة عودية. خالة عيدية عيدية. خالة عودية، عودية. شنو انت؟ تعال تعال. شنو شوك؟ عودية. اليوم عيد؟ ايه. صحت السولف. تعال يلا تعال عايني تعال. الو. زين. ميلان انت تدرون ايش قد عندي؟ لك عندي بس 5000، يعني تدرون عندك احتندك بيه الاستفلاس. هاك هذا 1000 الك، وانتهك هذا 1000، وانتهك هذا 1000، هاك انتهى 1000. فقدتك يا عز الناس. خالي شلونك؟ ان شاء الله زين، ايامك سعيدة خالي. الو خالي. ان شاء الله البيت. الله شلونك؟ زين الحمد لله. شكو ماكو خالي؟ في شنو؟ شنو صافية دافية؟ شو سمعنا عليك مريض؟ مريض وضايج ولعبانه نفسي، دول الجهالي جوني ذكر قالوا اثنين العيد، العم قالوا ثلاثة العيد سووها اثنين. عود قلت باكر اطلع للعماله المعيدين، لكن جوني من الصبح عندي 5000 دينار، قلت اذا حزين بيها. لك حلاق صار لي من امس لليوم لازم على اليسار، تدري من 9 الصبح قال لي تجي تزين، جوني لك قالوا لي ايامك سعيدة، انكسر خاطري اليوم، انطيتهم كل واحد 1000 دينار، مشيتهم على 1000 دينار. راح تحكي لنا المقتل، اعطيني عندي ارد اولي. شوف هذا لك هو بس 1000 دينار ما نعطيه، هذا حلق. شنو الف؟ انا اريد 5000 غير انا. اكيد 5 9 انا الالف بالاسمه. شنو الف؟ اريد 5 5. ابن اختك انا الكبير. ايش بيك؟ قلبي قلبي. اريد 5. انا اعرف شلون اليمن يصحى. اخذ الشمس. تريد 5؟ ايه. شوف شوف شوف، اقبل 1000 وامشي، امشي امشي. لا خلف الله على عيديتك، انا قال لابوي. إذا ضيعت 1000 معناها عمر الضاع، أظل يومين أدور وين بيشان القاع، وإذا ضيعت 5 يجوز أموت. ولك وين؟ لا لا تعال تعال. شرده شرده. لو أصرف ورقة أطق روحي بطلقة.